على السلامة يا سعيد. طبعا هي لحظات استلام الأخوة اللي كانوا مخطوفين من قبل يعني عصابات وفلول النظام البائد في منطقة حاويك. طبعا في الجهة الحالية هو إدارة الأمن العام اللبناني، وفي الجهة المقابلة هي إدارة الأمن العام السوري. تابعوا معنا. على السلامة يا سعيد. رجع صحي يا ابو خطاب. دور دور ها، دور ها، دور ها، بس بعدونا شوي شباب. بس خليه يدور. يلا بس خلينا ندور ورجعنا. شوي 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 شوي. هذا يهدي من هاي. بس شوي، بس هدي الدم، هدي الدم، هدي الدم. بس نزل لي هيدي. انا بطلحه. الحمد لله على السلامة. اول حاجة معكم، سامحونا على التصريف. والله هذا شغلوا صفاج يا ابو. يلا يلا شغال. نشوفك ان شاء الله خير. بس دقيقة شوي ان شاء الله، بس ريحت وجهك ان شاء الله. الحمد لله على السلامة. يا برا. يعطيكم العافية. يلا اخوان يلا. عرض الاخ، عرض الاخ. ما بدك والله ضاغط. وين الحمد لله صار. يطلع معه حدا يا شباب مرافق. يا ابو محمد. الله اكبر. بعد مع بعض.